راني خارج، وين رايح؟ جي معاك. يا ودي لا لا ما نصلحش، انا رايح بعيد. معلش مانيش تروح بعيد. اه هاي d'accord، روح البس صباطك وهاي نروح. صايني لبست. زيد روح البس كاسكيت كما انا parce que سخان. اي عباك تليفوني الفوق يتشارج، روح اطلع جيبولي في خبرك وهاي تجي معايا. ابشر. طب ليش؟ وهذا مش تليفونك اللي وصلني. باش يكون في علمكم احنا كي نزيدو نكونوا غير صفحة بيضاء، mais avec le temps نبداو نوالفو على الكذب. عندك كاش 200,000 ولا روح ما تحشمش وليدي روح. ايه صح. وين ديري في بلاصتي يخدم مسكين. نقول لك حاجة ما بغيوش يحشم بزاف. لا يحشم بزاف. مسكين عباك ربي. ابا ما عيطك صاحبك في التليفون. ولا ما كانش. قال لك با ما كانش. وكي تبدا توالف على الكذب تفهم بلي يقدر ينفعك في بزاف من المواقف. السلام بني باباك هنا. والله ما لعبه اللي خبرك دوك نشوف. ما كانش. واكره حاجة عندي هي كي نكون نكذب وصاحبي يكذب فيا. كيفاه زعما كيفاه؟ اي ما حكيتلكش. واش خير برك؟ شفت البارح شوية السبعة هذيك قاعد متكي نسمع واحد يمشي في la terrasse، طلعت بلا عقل بلا عقل بلا عقل بلا عقل. شفت ما دخلت la terrasse نلقى واحد الحطبه حطبه حطبه نهزها ونعطي للراس طا طا طا. شفت فلكت له راسه بالضرب. اصبر اصبر، واش راك تهضر؟ خي نتوما déjà ما عندكمش تيراس في الدار. ما عندكمش تيراس في الدار، واش راك تهضر من الصباح؟ راك تكذب فيا. لا لا والله غير قولها راك تكذب فيا، قولها. ما عندكمش تيراس، قولها راك تكذب فيا. نصيحة كي تبغي تكذب اشفى واش ايه كيما تشوف البارح السبع مروح من les cours كي العادة، لقيت واحد ال famille 16 هكا ورخه فهمت، صدقت لها الطلابه مسكينه. يعطيك الصحة مليحة. الولاد السلام عليكم، راك شوية. نحكي له امشي. تشوف البارح السبع هذيك روح من les cours لقيت 100 16. بصح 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 شو les 100 هذا وين قلت لي 100؟ خي هو البارح قال لي السبعة وضربت السيد و la terrasse. انت تخرط بزاف. دوك نجي اما خروطو روح الخرطيه. imagine-toi كون جاو السياسيين ولا تاع البرلمان ما يكذبوش. هيا انا نروح. تقدر تقول لي واش هي خدمتكم كمترشحين لرئاسيه 2019؟ بطبيعة الحال احنا جينا باش نمسخوا الدنيا وماشي باش نفخوها. est-ce que تمدوا للشعب الرخص والوثائق؟ الرخص والوثائق. bon هذا السؤال ما يحتاج question parce que الرخص والوثائق راهي باينة، نمدوهم غير لحبابنا ولا معارفنا. تقدر تعطينا معلومات حول رئيس الحزب تاعكم؟ رئيس الحزب راهو كذاب، هو يخدم بيا وانا نخدم بيكم. البنات بلا كذب طيحه كيما رمضان بلا قلب اللوز. عارفة يا حبيبتي تخدمي pilote و dentiste وطبيب ومحامي، بعرف نمشي يا حبيبتي. انا ما كنت حتى واحد، بغيت غير نكمل قرايتي وندي الدبلوم تاعي. Bon خاطي وصلنا la fin تاع الفيديو تاع اليوم، j'espère que كنت خفيف عليكم وماشي تخيل. الو الو يا ودي راني راقد. صح نهضر عليك صح. Bon كيما قلت لكم ما تنساوش j'aime، partage، abonnez في la chaîne YouTube. الخرا كان معاكم داسي وناصري و peace.